انا عليك انت، عليك انت. السلام عليكم. ال son راح وعاودت لكم ال live. ها خوتي، عاودت لكم ال live كاع من جديد، عاودت لكم ال live كاع من جديد. ال son راح، كنت ندير في ال live، ال son راح، ما فهمتش علاش. عاودت لكم ال live من جديد. وخري لي ديك الكابا من تم باش ما تغبناش، باش نورو لهم الفاليزا كاع اللي دخلت. الله يبارك، دخلت بقوه، ال quantité كاينه، بسم الله ما شاء الله، les modèles كاينين. مرحبا بالجميع. هبلتوني على الفاليزا، ابراهيم عاود جيبها لنا، ابراهيم عاود جيبها لنا. رانا عاود جبناها لكم باقل اسعار. هاي دخلت هادي، روح تشوف دبلي التليفون شي دقيقه، روح كاميرامان دبلي التليفون دقيقة باش ما نغبنوش. هاكش طلعونا غير live ال son. حرزي يدك تما تحت الباب. صاي هادي وهادي والكبيرة ولي الرول باش تبقى تكذب. هذه هذه هي تاع المطرقه. روح وري لهم كي تشوفي فيها المطرقه، هذه هي ال PP اللي ما تهرش. كي تشوفي هذا لاسي تاع المطرقه، l'anti-choc، ال code تاعها les 4 يدورو 360 وخفيفة la plume كي الريشه، خفيفة كي الريشه. هذه PP، عوجيها، طلعيها، قرديها، هرسيها، ما غاديش تهرس لك. هاي هذه تاع voyage. المهم هذه complet كيما هكا دير، كاين تاع 14000، مليون و400، وكاين تاع مليون ونص. 3 pièces، انا نهضروا على 3 pièces، ماش نهضروا على زوج حبات. 3 pièces PP، وريت لك ال PP كي تجي فيها l'insigne تاع المطرقه. اللي ما تشوفيش فيها l'insigne، هذا تاع المطرقه، ال marteau اللي يهرس كل شيء، هذا يهرس كل شيء. هذا ال marteau اللي ما يهرس الراس، هذا يقلهم marteau كيما هذا. هذو اللي يكذبوا في البيع تاعهم تاع التجاره. كاين ناس كذابه، الله يهديهم مساكين، باش يبيع يقعد يكذب. هذه هي المطرقة وهذه هي ال PP. صاي وتقي في هاد l'insigne، الا ما لقيتش في هاد l'insigne خرطي في الخرطي. C'est bon، les couleurs كاين، انا حليت لكم غير كحلة. هذه العرايس، العرايس ولا تبي تروح الحمام صوالحها، فيها deux pièces 800000، deux pièces 800000، 800000. صاي طلعونا غير live باش ما نكونوش طوال عليكم وباش ما نطولوش عليكم في ال live. يعني نجيبها لكم من التالي. 800000، فيها الالوان، فيها هكا الباج، فيها البرونز، وفيها troisième couleur تاعها. صاي خوتي راهي تبان، حبيبي راهي تبان، بلاصة شوية ضيقه نديرو فيها ال live من الله غالب. هذه هي ايفا تاع الكتان، هذه الايفا، روح توريها لهم، روح روح. هذه الايفا، هذه الكتان في ال premier choix، فيها 3 pièces ثاني، دراهمها غادي نبيعوها لكم تحت 2 ملايين. 3 pièces تحت 2 مليون. صحاب العمرة اللي باغي يحتمر، امه بوه هو باغي يحتمر، يجي يدي منها parce que شابه بزاف. عندك العفسة تاع l'anti-choc، هذا العفسة هنا تاع الكتان باش ما يتقطعلكش. المهم les détails تاعها شابين، يهضره تاني في الظهر تاني باش كي تحطها ما تقطعلكش. فيها هنا تكتب تاع le nom prénom تاعك و numéro téléphone، هاي لهنايا. المهم نقية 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 بزاف كاع، نقية بالبزاف. صاي فيها موديل، فيها 3 pièces، انا نبيعها بال 3 pièces، ما نبيعوش بالحبه. ها الصغيرة وها ال moyenne، عندك العرض قد اخويا، وها الكبيره، عندك الكبيرة قد اخويا، ترفد لك normal. صاي الداخل من الداخل عالميه، فيها 3 fermetures، fermeture numéro 1، fermeture numéro 2، la fermeture numéro 3. المهم شابه شابه، وهذه في ال qualité شابه، كاين العيانه وكاين الشابه. المهم السعر تاعها ما عادش نعطيه لكم نيشان، بصح نبيعها لك قل من 2 ملايين. صاي هذه 3 pièces، نضرب لي هذا كما كان باش ما نغبنوش. هذه 3 pièces في ال normal، ال ABS وال PC normal. هذه normal، هذه قادر تتهرس كيما قادر ما تهرش، انت وصح في parce que ما فيهاش l'insigne تاع ال marteau. صاي فيها صغيرة هاي، لا هذه دير مليون و200، 3 pièces مليون و200. هاي الكبيرة تاعها moyenne، وهاي لا الكبيرة تاعها. راني نوري لكم بالعرض باش تعرفوا la dimension قداه. les couleurs كاين، انا راني نعت لكم couleur وحده، هي les couleurs كاين كيفا deux pièces. هاي الكبيرة تاعها وهي الصغيرة تاعها، deux pièces رخيصة عليها. ال PP deuxième modèle، يا درا الكري كي داير في ال PP واعر. PP فيه 3 couleurs، 4 couleurs vrai شابين. هذه ال incassable، قلت لك ال incassable باش تلقي فيها. هاي la dimension تاع الصغيرة. تاع ال bagage à main، هادي تاع الطياره. هادي moyenne شابه بزاف تاني. المهم هادي ال bébé، هاي اخويا عندك ال dessin كي داير، شابه بزاف، فيها les couleurs، فيها ال dessin يتبدل. وها المطرقة اخويا، شفت ال marteau؟ هذاك هو ال marteau هذا يهرس الريسان. هاي شابه بزاف، شابه بزاف وخفيفة خفيفه، ما توزنش بزاف، صاي. قالوا لك في قنبيطه راها disponible؟ هادي في قنبيطه est-ce que disponible؟ حاليا ماشي disponible، حاليا ماشي disponible. قلت لك قلع يدك من هذا ال baffle. هذا شنو نوري لهم تاع اللي قلنا. هادي bagage à main، هادي تاع القلاش. عندك كي تجي خويا semi-cuir المونزا، وري لهم تشوف la griffe تاع المونزا. وين المونزا حبيبي؟ تشوف la griffe تاعها، وين la griffe؟ la fermeture. هادي تروح bagage à main. علاش؟ فيها la dimension تاع ال support تاع ال bagage à main. ما تعييك، ما يعيوك، ما يقولوا لك زيد نقص، ما والو. حطها في ال support تاع سوا سوا، en même temps ترفد لك parce que جاية عريضه. راك تشوف فيها trois fermetures، شابه بزاف. هذه couleur الاولى، يا couleur الزوجه. المونزا toujours مغرافيا، المونزا toujours مغرافيا. هاي لا خويا، المونزا مغرافيا في la fermeture. المهم هذه عالميه، شابه بزاف، quatre roues. هذه تاع bagage à main، هذه تاع اصحاب ال bagage à main. partagez لنا خوتي ال live. الاول قطعناه وهذا الزوج. هاي la troisième couleur في ال noir، les boules الاسود، semi-cuir، qualité تاعها في ال semi-cuir. صاي، زين، اعطيني تشو الكافا. ميمتك راهي مغبونه. عطيتك les prix. هادي تاع دروك اللي فوتها دير 7000، 700 الف، ما كان لا مليون لا 900 لا 950. المونزا على بالي بلي يبيعوها لك مليون ويبيعوها لك 900 ويبيعوها لك 800. انا غادي نبيعها لك 700 الف، صاي، 7000 دينار. وعطيتكم كاع les prix تاع la valise. bon، ال chariot تاع الخضره، ميمتك راهي مغبونه، الزوجة تاعك راهي عيانه وماش تقدر ترفد، اروح شري لها chariot 135، 135 الف، chariot ب 135 الف. وهذا تاع trois roues اللي يطلع في الدرج، هذا اللي يطلع في الدرج تاع trois roues يدير 170 الف. صحيح خوتي، les couleurs كاينين هنا، les couleurs كاينين. هذه الطلبيه تاع la valise tellement هبلتونا عليها les clients تاعنا، ما بغيناش نخرجوكم ببلاش. قلت والله نعاود نجيب لهم الفاليزه. عطيني حليها لي trois pièces الكابا، حليها لي فيها trois pièces ديك الكابا. كابا هذه تاني شابه، اصحاب العمرة اللي بايع تامر. كابا هذه شابه، شابه بزاف، شابه بالبزاف. اصحاب العمرة ارواح دي منها parce que شابه بالبزاف، موديل top. la valise les couleurs كاينين. هاد الكراطين كاع ب les couleurs، dark gris كاين، black كاين، bleu كاين، rose كاين، كاع les couleurs تاع ال gold كاين les couleurs bleu. هيا لا، المهم les couleurs كاينين. انا ما غاديش قد نحل كاع les couleurs، mais les couleurs كاينين. صحيح خواتاتنا، partagez وعلمي صاحبتك، اختك، جارتكم. اعطيني شي trois pièces كابا، trois pièces عالمية هذه، عالمية وزيد لها شوية وسومتها باطل. شحال كابا trois pièces؟ شحال دير؟ شحال في ميزك؟ شحال دير؟ المهم الفاليزا رواحي اللي راهي تجهز، درت لك trois pièces 1,2 مليون. راه رفدي كاع صوالحك، ما تعيي راسك ما والو. ارواحي شريها 1,2 مليون trois pièces، و deux pièces 800 الف. حنا هاد الطلبيات رانا نجيبوهم، والله ما نبغي نخدمهم بزاف، بصح tellement les clients تاعنا دايرين فينا الثقه، واحد la confiance يا جد، confiance عمية عمية عمية. صافي، les clients تاعنا كاع اللي يعرفونا يهبلونا على الموديلات، كي يكملوا نعاودو ما نجيبولهمش. الفاليزا دوقناهم، جبتها لهم خطره، زوج، ثلاثه، اربعه، يا هبلوني كيما ولاو يقوها: ها جيب لنا، ها جيب لنا. رانا عاود جبنا لكم. صاي خوتي، نتوما تاني تفهمونا، ما نبيعوش ب la pièce. انا نبيع لك هذه وحدها، تلقيها في الحوانيت دير 600 الف، 700، وحدها دير 700. اروح اشري trois pièces 1,2 مليون. هذه deux pièces ب 800 الف. ها ماك شاكي باغي، شراكي باغي، قولي لي شاكي باغي. ها deux pièces ب 800 الف، ماشي غاية كما تشريها بالحبه. ماكي خدمي راسك اختي، خدمي عقلك. جيب لي الكابا، قلع لي داك ال marron تما. bon، الكابا. فيها صغيره، هذه cabas شابه بزاف، chariot chariot chariot، cabas chariot فيها. انا برايي ندي وحده، هذه عجبتني، والله لا عجبتني. cabas، شديت التليفون وريها هنا. cabas 3 pièces، فيها trois fermetures تاعها، فيها la fermeture هذه كبيرة سونترال، فيها هادو تاع les côtés منا، الكتان في الشباب، في النقي، في الواعر، les couleurs فيها. pièce الاولى، pièce الزوجه، la moyenne. هذه كبيرة deux XL. كاين، وانا نقول deux XL. لا. ال quatre. لا، pas plus que deux XL. تاع لباس هذاك تاع اسبانيا، ولا خصك موديلات عراض راهم مليح. هذا لباس يلبس 46 اختي، وهي لا الكبيرة تاعها. les tailles كبر من هنا. ان شاء الله، ما هذه كبيره. ما تمشي ليا البنت. طايقة عليك بزاف. واه. صح، روحي دي لها من الاخرين خير، يا من هادوك يا من تراس. دوك تكمل ال live تعطيك تاع تراس ثاني. تشوفي ملي راه كاين plusieurs modèles. هذه ثاني عندك كي دايرة كبيرة اخويا، dimension كبيره. صاي، هذه 3 pièces بشحال ثاني؟